صباح النور، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ جمعه مباركه. كتعرفوا نهار الجمعة كيكون نهار عظيم عند الله، وكيعجبنا نصدقوا او نديروا شي حاجة متميزة على باقي الايام. اليوم غادي ندير صدقه سكسو عندي ديال شي ناس، عندي واحد المعنية عندي يعني ندير لهم سكسو. لقيتوني كنت عندي زعما وحده طيبوا لي، ولكن قلت راه نطيبوا لراسي كما كتعرفوا باش الاجر كيكمل. حنا لقيتونا وجدنا، غسلنا الدجاج كما كتشوفوا، ها هو الدجاج مغسول كيشعل، والخضيره هي تنقات. حنا درتي بطاطا صغيرة جبتها، كنديرو حتى هاد البطيطه في سكسو الحار، وهنايا الحميص، وهنايا درت البصله، شلضنا البصله، باقي غادي نشلض حتى مطيشه. خليكم معايا. المهم كنديرو الدجاج، انا الدجاج كنشمو باش الا كانت فيه شوية ديال الريحة كنرجعو. ندير الفخيدات، حق البصله خصني نقص منها حيت غادي نديرها في هذا، نديرها في الكسكاس. صراحة انا والله العظيم كنفرح من كنكون كندير شي اجار ولا شي حاجة، والله العظيم حتى كنفرح، ما عرفتش علاش. الفخيدات، الدجاج راه كبير، هذا الدجاج هادشي راه كبير. مزيان كبير. السير قطع لي الدجاج قلة مزيان. دابا شو هادي عندي هادي كاملة انايا، هادي ما حشمتيش. هاي الدجاج دير لي جنيحات، حيدي هذا حيت انا الصدره ما كنطيبهاش زعما طاجين، كنحيدها وكنقطعها، كندير اما filet اما قطيبات، ما كنحتاجوهم. درتي لي الصدره وحده؟ لا ما درتش وحده، درت غير الفخاد. هادي صغيرة ديرها بنتي، هادي صغيرة. الزيت كنخلط زيت بلديه وزيت رومية، ما عرفتش واش هادشي كيبان لكم او لا ما كيبانش. المهم الزيت غنخلط زيت بلديه وزيت رومية. عرفتي واحد الطاكس قبل تيطلع لي راسي. المهم ها هو الزيت كنديرو كاس كنخلطوه. شو بالنسبة للسكسو ديال الدجاج، بالنسبة للسكسو ديال الدجاج راه كيبغي ليدام، كيبغي الزيت. علاش؟ اللحم كيكون اصلا فيه ليدام كيطلقوا، يعني واخا ديروا غير نص كاس الزيت الله يجعل البركة. مطيشه، غنقطع مطيشه. مطيشه تحمل تقطع، نقطع احسن. عطيني الموس صافي. طايبه مطيشه. بالنسبة للفطور انا فطرت، بنتي باقا ما فطراتش. كنوريكم واحد الطريقة ديال البيض في وسط الكومير. المهم واحد الطريقة خليكم معايا حيت ما غاديش نعرف نشرح. المهم ها هو المقله درت فيها الزويته بلديه، ها هي الزويته، ها هو البيض هنايا. غندير فيه شوية la crème fraîche باش كيجي من الفوق. هاد la crème fraîche اللي شربت معكم داك النهار غندير فيه شوية باش كيجي البيض كتحيد من الزفوريه وكيجي منفوخ. نسيت الملحة ما درتهاش، انا نديرها دابا نتوما غتشوفوا كيفاش غادي يجي منفوخ. كتعملوا شوية العطريه، شوية ديال التحميره. المهم هاد العطريه انا خديتها من عند الوالد ديالي، هو اللي كيدير لنا البيض فيه عطريه. شوية ديال البزار، البزار فين هو؟ رجعتيه؟ شوية ديال البزار صافي. ها هو غادي يطيب ونوريكم الطريقة كيفاش نديرو في وسط الكومير مع الفرomاج. بالنسبة للدجاج ما تكثرولوش الماء بزاف، ها هو درت له دابا الربيع شفتو، غادي نمرقو من بعد من غادي يطيب غنحيدو وغادي ندير الخضيره باش الدجاج كيبقى قابط الاقامة. المهم يقبلوا عليا انا الطريقة شحال ما درتهاش، راه بحال كنتفكر معاكم. كنديرو بحال هكا، كتجي بحال هكا وكتستفوا فوق منها. انا كندير لها هذا الفرماج هذا ديال التاج، ماشي هذا ما عجبهاش. يعني عرفتوا هذا كيفاش كيكون؟ باش نوريكم هذا داك الجبل اللي كيكون ب les tranches، الجبل اللي كيكون نوريكم الجبل اللي كيكون ب les tranches. لا هاد الجبن هذا كيجي غزال في ساندويتش. هي هاد الجبن هذا ما عجبهاش نهائيا. يعني غادي ندير لها الفرماج محكوك، ندير الفرماج محكوك. والله معذبة التصوير ما عرفتش علاش. المهم ما عليناش. شوف ها الجبن، خصني نوريكم كلشي، ما خصني حتى حاجة تفلت. هذا ال fromage mozzarella، fromage rouge مخلطين. شو كنديروا الكاشير هنا اولا la dinde fumée اللي عندكم كديروه وكتعملوه في بانيني يذوب. انا ما غاديش نعملو دابا حيت هي باقا ما فيقاش، انا كنوجدو لها. كتعرفوا الوليدات ما كيبغوش اي حاجة. المهم ها هو، شوف كيفاش كيجي، شفتوا الطريقة ديالو. فيه كلشي، فيه البروتين، فيه المهم فيه الفرماج، فيه كلشي. المهم هذا الفطور الا بغيتو وليداتكم ياكلوا نوعوا لهم. بالنسبة لل plat كيفاش كيجي، ها هو الكومير، شفتوا كيفاش داير. من عاد بغيت تفطر غنسخنوا لها في بانيني وهادشي كامل عادي يذوب. دابا ما بغيتش نسخنوا لها، قلت نوجدو لكم حيت غادي ننسى. كنحط هاد الفرماج واخا ما كيعجبهاش، حطيتو لهنا على الله تاكلو، حيت مرة كتاكلو مرة لا. حطيت لها هنا les tomates cerises، وهنا حطيت لها زويتنات حارين. وضروري واحد الحاجة تعطيو لكم هو التمر. المهم ها هو ال plat شتي كيجي غزال. التميرات ضروري التميرات. هادشي اللي كاين. دابا لقيتوني الدجاج ها هو عليني طيب. انا من الخضيره ديالي، الخضيره كنديرها كاملة. شوفوا انا راه كندير حتى الفول في السكسو، الفول راه كتلقاوه عندي العام كامل، كندير حتى الفول. الكرومب. المهم في الاول غندير غير خيزو ولا داكشي اللي ما كيطيبش، اولا عرفت شنو غندير كلشي في خطره وما غاديش نطيبهم بزاف، واللي غيطيب غنحيدو باش دغيا نسربي. بالنسبة للسكسو انا موالفه كندير سكسو داري ولا تريه. دابا رشقت لي على سكسو السميده اللي هو هذا، غادي نديرو. ها هو خديتو مزيان، خديتو مزيان. هذا اصلا هاد الماركة هادي مزيانه. انا القياس ديالي كندير كاس لواحد باش السكسو ما كيبقاش يترمى، حيت راه نعمه الله حرام ترمى. كندير كاس لواحد كيجي هو هذا. شوفوا معايا هاد السميده هادي ماشي بحال السكسو، هاد السميده هادي كنديروها بالزيت في الاول، كندخلوها بالزيت ومن بعد عاد كنفوروها بالماء، وكنفوروها بالماء سخون. الكاس الثاني صافي، غنديرو لها الزويته ونرجع معكم. كما كتشوفوا درت الزويته كيبان لكم ولا لا، ها هو درت الزويته صافي. غنديرو الفرن ونخليوه يفور مزيان، ومن بعد غادي نديرو له المليحه والماء سخون. دائما وقفه الجمعة ديروا التباخيره، العود ولا اي حاجة عندكم راه مزيانه، راه كتعطي طاقة ايجابية للدار وليكم. المهم هذا هو السكسو ديالنا، ها هو. ضروري هاد الفلفله هادي تكون حارة ضروري. لقيتوني دابا غادي نلويه بالسلوفان، وغادي ندي باقي غادي نعمل finition لهذا الشيء. هادشي كامل خصو يتمسح. المهم حيت مزروبين دابا كتعرفوا الناس كيتغداو مور الظهر. هادشي اللي كاين، صدقه مقبولة يا ربي. لقيتوني ماشية بجلابه الصلاة ولا ماشية بعدا باش ما نزيدش نتعطل. شنو قلتي لي المديرة؟ علاش بغاتني المديرة؟ علاش بغاتني دابا؟ حيت عرفتني كنسجل ما بغاتش تهضر، ما حفظتيش ياك، وكتقول لي راني انا قلت لها غادي الا قالت لي المديرة ما حفظتيش غنتفاهم انا وياك، قالت لي راني ما حفظتش، يعني كتعترف. وعلاش ما حفظتيش؟ هضر باش الناس يسمعوك، باش يعرفوك راه ما كتقراش، كديرش les devoirs ديالك. ايوا يلا مشكلة والله العظيم. هاد البنيته الاخرى عندي معاها مشكلة، كنبغي نحفظ معاها والو، كان المدرسة والو، ما عرفتش كي غادي ندير معاها. لقيتوني ضربت سكسو ونعست واحد النعسه في حتى 6. لبسنا علينا ولقيتونا غنمشي لواحد ال parc فيه كافي، كاينه. كاينه فين كيلعبوا الدراري، كاينه الجرده. خليكم معايا، سمعوا سمعوا الاغنيه، سمعوا. تربط الناس بمصيري، انت اكثر شخصية اني ماني من غيري، ولا لا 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 تقارني بغيري، تربط الناس بمصيري، انت اكثر شخص يفهم اني ماني مثل غيري، لا لا تقارني بغيري، تربط الناس بمصيري، انت اكثر شخص يفهم اني ماني مثل غيري. اسأل عيونك وين تلقى مثل طيبي، ولا مثل احساس قلبي يوم انادي يا حبيبي. المهم ها هو المنتزه، فيه des parcs، فيه كلشي، فيه الجرده. المهم اللي بغى يجي للعرايش ها هو في الدخلة ديال l'autoroute، راه فيه الحوت، فيه كلشي طري. انا غنحاول نصور لكم حيت ما خصنيش نقبض الناس. اجي نجلسوا في الجرده، اجي. المهم شفتوا كيفاش ال parc، نديك لهنا ندخلك. اجي. خصها تتخلص، تتخلص. خصني نخلصوا لها ياك. ما خدتيش. انا نهضر معاهم باش نخلص لك. جلسنا، المهم كاين الجو غزال صراحه، الجو كيحمر. بنتي مشات تلعب وحنا هنايا عندك الناموس يشبع فينا قريص. المهم كاين عندهم بلايص مزيونين، انا عاد شي بلاصة نوريها لكم، واحد بحال ما عرفتش كيفاش غنعتها لكم. المهم خليكم معايا انا نوريها لكم. نصيحة نقول لكم من القلب للقلب، عمركم الواحد الا غدر بكم تعاودوا تسمحوا له، او لا يكذب عليكم تسامحوا له، حيت اللي غدار واللي كيكذب مرة غيكذب 10 المرات. المسالة وقت وصافي. هو من كيجي داك الشخص اولا داك الانسانة تطلب منكم السماحة، راه ماشي الغرض منها انها تسامحوا لها او لا الرضا ديالكم، لا، الغرض انا توصل داكشي اللي بغات. حيت من اكتشفتوها ان الغدار او لا الخيانة او لا الكذوب، خاصها توصل للمبتغى ديالها او لا خاصو يوصل لداكشي اللي باغي هو. داكشي اش كيطلبوا منكم السماحة، وراه عادي يغدروكم المرة الاولى ويكذبوا عليكم المرة الثانية وعادي يخونوكم المرة الثالثة. يعني المرة الاولى الا واحد دار معكم شي حاجة ماشي هي هذيك ما تعقلوش عليه. انا كنقول لكم نصيحة لله، دائما نقطة ورجعوا السطر. كاينه الحياة الحمد لله، وربي كيدير لكم فيها خير، كيبين لكم الحقيقة اللي هي ما كانتش غادي تبان كون ما كنتوش نتوما مزيانين مع الله، كون ما كنتوش القلب ديالكم مزيان. صحة.